السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين الحباب؟ نهاركم مبارك باذن الله تعالى. عندي هنا واحد الحيلة من حيل المطبخ، قلت والله تنشاركها مع المتتبعين ديالي. انا دائما كندير هاد الطريقة. هذا قلب ديال السكر، كنهز واحد المطرقة وكنشد واحد الاناء، واحد السوبيره فاش كنبغي ندير بعد السكر، وكنبقى نهرسو تما بهاد الطريقة كي كتشوفوا معايا. كنهرسو بكل سهولة، والارض في نفس الوقت ما كطير لي حتى شي فتاته كتضيع لي هكا. زعما هذا المكان فيه شفتوا السكر منين تهرسيه تفتحيه وتهرسيه كيخلي لك المكان كامل سكر فوق الطابله ولا في الارض ولا فين ما مشيتي تهرسيه. انا هرسته بهذه الطريقة في الاناء. بعدا فاش غادي نخليه كتشوفوا معايا، غادي تشوفوا دابا الارض كتبقى نقية ما كطير حتى شي فتاته، وكنهرسو بكل سهولة ما كتجي لا صعوبة ولا حتى شي حاجة. والكارت كتشوفوا معايا، غادي تشوفوا دابا الارض كتبقى نقية ما كطير حتى شي فتاته، وكنهرسو بكل سهولة ما كتجي لا صعوبة ولا حتى شي حاجة. والكرتون نفس الشيء كيبقى هكاك حتى هو كامل. ايوا شاركتها معكم وصافي، الله يحفظكم.